أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاجيم زبر تج، زا يا زير زي، تجزي. دا ياي مادة دي ودي تويلكيجي وقف بالسكون خبل حالات كده. كاف زبر كه، ثا يا زير ثي، كثي. دا نرمدا كيجي ثا كثي. رادو زبر رن، كثيرا. وقف بالإبدال دي كثيرا. ميم زبر ما، جيم يا زير جي، مجي. دال دو بيش دن، مجيد. وقف بالإسكان مجيد. ميم بيش مو، حيا زير حي، محي. طادو بيش طن، محيط. وقف بالإسكان محيط. نون زبرنا، ذال يا زير ذي، نذي. رادو بيشغن، نذير. وقف بالإسكان دي نذير. كاف زبر كه، را يا زير ري، كري. ميم دو زير من، كريم. وقف بالإسكان دي كريم.